انا صراحة بفضل كثير بميل لليوتيوب. يعني بتسكن بحي اليوتيوب؟ حي اليوتيوب. إذا كانت ال social media مدينة، أي حي بتسكن؟ حلو حلو. اذا كانت ال social media مدينة، اي حي بسكن؟ خلينا ناخذهم على أسماء التطبيقات. okay، انا صراحة بفضل كثير بميل لليوتيوب. يعني بتسكن بحي اليوتيوب؟ حي اليوتيوب. كيف بتشوف تأثير جمع هالصناع المحتوى كلهم بمكان واحد اللي هو سوريا؟ هلا انا كوني كنت حاضر، لازم تعرف event 1 بليون بدبي، فبالبدايه ما كنا مصدقين انه ممكن يصير هيك شيء بحلب، فكونه صار، مجرد انه صار، هذا انجاز كبير. طبعا شيء كثير حلو انك تشوف مؤثرين من غير مجالات كمان، تتعرف عليهم، كون معرفة، تستفيد من خبراتهم اذا كانوا في خبره اكثر منك، وبنفس الوقت تشوف اشخاص اقل منك تفيدهم من خبرتك. حلوة هي الجمعة هيك حلوة، وان شاء الله على طول يصير مواسم ثانية. طيب اليوم اذا قلنا محتوى اللي بتقدمه حضرتك كان طبخه، شو بيكون اسمه؟ اذا محتوى بقدمه؟ 2000 years later. فاكهه، لانه محتواي كله فكاهي. شو أكثر كواليس لمحتوى أو فيديو صورته وكان الكواليس تبعه بضحك أكثر من الفيديو؟ فكنت بلقطة بمكان عام لابس طقم الصلاة وعم بصور، بلتفت بلاقي شخص واقف عم صورني وغشيان. انا خجلت انه كمل تصوير ولا شيل طقم الصلاة ولا ايش اعمل انا. اكثر موقف مضحك صار والله صراحة.